ايوا بقاي بحال هكا، قادي داكشي، لمطيه، سمقيه. شنو درتي في هاد 10 سنين؟ لعبتيش رياضة؟ لا. سافرتي؟ لا. تهليتي في الحالة؟ لا. شتي الدنيا؟ شتي غير المدينة اللي انت ساكنة فيها؟ لا. profitيتي من العائلة؟ لا. علاش ما كانش عندك الوقت؟ حيت ما كتساليش. عام اللي جاي لقاك مضاربة مع الكوكوت، خاصها تلمع باباها حتى نولي نكحل فيها عينيا. وراه هاد السلوك هو اللي غادي يخرج عليك وغيقاد لك الصحة وغيقاد لك العمر. اي واحد كيدير لك شي حاجة ما كتعمرش لك العين، حتى واحد ما يتقدى ليا. انا مطيشه خاصني نعزلها دايرة بحال هكا، وبطاطا خاصها تكون مقنته ومقاده ومصايبه بهذه الطريقة. وانت طويتي ليا، ولكن راه ماشي هكا كيفاش كيطواو السراول والسرابز، هكا كيفاش خاصك ديريهم. وانت عاونتيني صايبتي ليا واحد الطاجين، ولكن بالنقص كون كاع ما صايبتي ليا. شوف الكوزينة كيف رجعتيها حالتها حاله. هاكا انت ياك ما كتبغي حتى شي واحد يعاونك، حيت كتبغي ديري الاشياء كيف ما انت تعودتي عليها. وراه هاد السلوك هو اللي غادي يخرج عليك وغيقاد لك الصحة وغيقاد لك العمر.